السلام عليكم بنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير على خير. اليوم جيتكم فيديو جديد ديال الصبيعات خفاف، شي زواقات صبيعات ديال خفاف. كنقادو الصبع. صافي وكنقادو الدواره ديال الظفر. هنا كنحاول ندير هذا الخط هذا، هو كنهز البرا على الجلدة بحال هكا. الحنة ضروري تكون مصفيه باش هكا تجيكم ساهله وتخرج لكم في الابره، حيت الابره ديال الزاج رقيقه، ضروري خص تكون حنة مصفيه. كنديروا هاد بحال السنيسله هكا. انا بزز باش قادرة نتحكم في البرا، حيت كان شاده تليفون بيد وكنخدم بيد، كنحاول نبين لكم الخدمة باش هكا تستافدوا اكثر. صافي كنحاول ندير هاد الدويرات ونهبط هاد السنينه هكا لتحت، عبارة على شكل نقيطات. كتجي هادو صبيعات خفاف اللي كنعمروهم. هنا كذلك نفس الشيء كنقادو الصبع. صافي عاوتاني هنا كنحاولوا نجرو هاد الخط، كندير جوج خطوط وكنعاود نعمرهم حتى هما بالسنينه بحال السنيسله. هنا صراحة تقدروا ديروا اي زواقه طاحوا لكم على بالكم. هنا عاوتاني غنديروا هاد الدواره، هي عامرة هكا من الجناب، هاد جوج خطيطات صغيورين كنحاولوا نغلظوهم شوية باش كتجي باينة الزواقه. شوفوا كيفاش كتجي، ولكن البنات في حق في اليد كتبان احسن، ماشي فحال هكا في الكتاب كنبين لكم. هنا عاوتاني غنديروا 3 ديال الخطيطات نعمرهم بهاد السنيسله من الفوق ومن التحت. صافي هنا كندير هاد الخطفة هادي بحال الخطفة السبوله كل واش كيقول ليها. عاوتاني لتحت نفس الشيء. هنا عاوتاني بحال كتحاولي تنوعوا، ولكن كتعمري هكا الصبيعات هادو غير خفاف ماشي عامرين بزاف، صراحة كيجيو زوينين. ثم البنات كيجيو رائعين تبارك الله. هنا عاوتاني البنات رسمت صبيعات اخرين باش نعمرهم حتى هما، نعطيكم بزاف ديال الافكار. هنا كذلك صافي، ونكمل بعد ديال الصباع على هذا الشكل. عاوتاني هنا غنديرو بحال السنيسله. نتوما البنات غنزومي لكم الفيديو مزيان اكثر وتستافدوا اكثر. انا غادي نستعمل هذا الخط، كنحطو في الجنب ديال الصبيع وكنهز يدي وكنحط الخط هكا البنات. هذه سنكه كتجي زوينة الصراحة، كتعجبني بزاف. صافي هنا نبداو نعمرو بالنقيطات. شوفوا كيفاش كتجي زوينة الصراحة. هنا عاوتاني كنديرو هاد الخطيط هذا، كنديرو نقيطات من الفوق اولا نعمرو بهاد السنيسله، نتي واللي بغيتي كل الذوق ديالو. عاود انا غنعاود لكم الشبكة باش. شوفوا الطريقة كيفاش كنحطها وكيفاش كتجي. هي نفس الشيء غادي نعمرها بالنقيطات. نشوفوا البنات كيفاش كتجي. عاوتاني هنا غنستعمل موديل اخر، كنعاودو هنا شبيكه، ماشي شبيكه هذه بحال سنيسله، كنقول انا سنيسله. عاود هنا كنحط هاد الشريطات، هنا انا استعملت 3 صافي. وغنستعمل هاد الدواره هادي وكندير ليها هاد النقيطات هادو، كنجرهم حتى لتحت، صراحة كيجيو زوينين. صافي هنا كذلك كنديرو هاد السنيسله. عاوتاني هنا كنستعمل 3، فهاد الصبع هذا استعملت وحده وهنا كنستعملو 3. وهنا عاود غادي نعمرو هاد الصبية حتى هو، نديرو فيها 3 الشريطات ونديرو هاد السنيسله حتى هي. صافي. وهنا ملي كتبقاي تخرجي غير من راسك شنو تحطي، وغير حاولي تحطي شي موديل هكا يكون زويون، مدوش على الصبيعات اللي راسمه واخا معوقين شوية. انا كنوريكم غير زعما الزواقات والطريقة كيفاش تعلموا النقش. كنتمنى البنات تكونوا كتستافدوا اكثر، واللي ما فهمت شي حاجة تكتب لي في commentaire نشرح لها اي حاجة على الراس والعين. و شنو نقول لكم، حتى حاجة ما ساهله وحتى حاجة ما صعيبة، واللي بغى شي حاجة كيوصل ليها، يعني بشوية بشوية غتعلموا ان شاء الله. هادشي كيبغي الصبر والخاطر. المهم هاد الصبع انا عمرته كامل، هاد الصبع العامر كيتستعمل في اليدين العامرين، كنعمرو الصبع كاملين. كاين حتى هاد الموديل كنديروه ديال الدوارات حتى هو كيجي زوين. انا كذلك نعاودو باش تشوفوا مزيان. صافي. وهنا كذلك غندير ديك الشبيكه، انا ما نكذبش عليكم الشبيكه كنستعملها بزاف في النقش، كتعجبني وكتبين النقيشات زوينين صراحة. هي في الاول غتجيكم صعيبة، mais من بعد مع المداومة ما غتبقى تجيكم حتى شي حاجة صعيبة. حتى هي كذلك كنعمرها بهاد النقيطات. هانتوما البنات نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد la vidéo ان شاء الله، وكل حاجة سيروا معاها دقه دقه وان شاء الله غتستافدوا اكثر. وشكرا البنات، وكنتمنى ديروا لي واحد like واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد درتو. هنا. كنستعمل هاد السنيسله هادي، غنشوفوها كيفاش جات زوينة. انا غنعاود ندير هاد الشبيكه. كاينه الشبيكه اللي كتجي بالمربعات كبار، وكاينه اللي كتجي بمربعات صغيورين، على حساب عاوتاني التوازن ديال اليدين والصبعان. انتي كتخدمي وعينك ميزانك، الزواقه ملي كتحطيها عينك ميزانك. هنا عاوتاني درنا هاد الدواره فحال الحنش، وكنعمروها بهاد السنيسله صافي، ونعمروها بالجناب هاد النقيطات، حتى هي كتجي زوينة.